السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله لا كونجوغيزون الوحدة الأولى الأسبوع الثالث. المجال لا سيفيليزاسيون ماروكان الحضارة المغربية، صفحة رقم 27. لوبجيكتيف الهدف سافوار ايدونتيفيي نتعرف على لو جروب دو فيرب المجموعة ديال الفعل. لانفينيتيف الي 3 جروب دو فيرب. الحصه الاولى هذا هو العنوان ديال الدرس. شنو كنقصدوا بالانفينيتيف؟ كنقصدوا به الفعل اللي كيكون ما مصرفش. الي 3 جروب دو فيرب والمجموعات الثلاث ديال الافعال. حيت عندنا المجموعه الاولى الثانيه الثالثه هما اللي غادي نشوفوا في هذا الدرس هذا. سو كو جو سي ما اعرف. La première question souligne le groupe verbal dans chaque phrase. يعني غادي نسطر على لو جروب فيربال في كل في كل جمله. لو جروب فيربال كيف ما شفنا في الجرامير هو داك يعني كنبداو من الفعل زائد الكلمات اللي كيجيو من مورا، هذاك هو لو جروب فيربال. اذا عندي لي تابي فون لا فيرتي دو لارتيزان ماروكان. لي تابي الزرابي فون لا فيرتي يعني كيشكلوا الفخر، فون لا فيرتي دو لارتيزان ماروكان ديال الصانع المغربي. لو مارشون دو تابي بائع الزرابي مونتر ان موديل يعني كيوري واحد النموذج، ان موديل ماروكان نموذج مغربي على كليونت للزبونه. اذا غادي نشوفوا فينا هو لو جروب فيربال في كل جمله. لي تابي فون لا فيرتي دو لارتيزان ماروكان. اذا خصني بعدا نقلب على لو فيرب فينا هو. لو فيرب هو فون. اذا فون زائد هذوك الكلمات اللي من بعد منه هذاك سي ان جروب فيربال. فون لا فيرتي دو لارتيزان ماروكان هذا كامل ان جروب فيربال من فون حتى الاخر. اذا هذا جروب فيربال. الجملة الثانية لو مارشون دو تابي مونتر ان موديل ماروكان على كليونت. فينا هو لو فيرب هو مونتر. اذا مونتر زائد الكلمات اللي من موراه هذاك هو لو جروب فيربال. مونتر ان موديل على كليونت هذا سي لو جروب فيربال. دابا ندوزو جو ريفليشي اي جو مانيبيول. ما غران-مير جدتي habite à نادور تسكن في نادور. elle tisse des tapis en couleur يعني تنسج زرابي بالالوان. كون هنايا هاد كون هنا ما غاديش نقولوا كون دال، ولكن فاش نديروا لا ليزون غادي نقولوا كون تال فيني لو تيساج يعني عندما تنتهي من النسج او من الحياكه. elle vend يعني تبيع سي تابي او مارشي تبيع الزرابي ديالها في السوق. لا دوزيام كيسيون souligne لو جروب فيربال دون شاك فراز. غادي نسطرو حتى هنايا على لو جروب فيربال في كل جمله. اذا نبداو ما غران-مير habite à نادور. اذا كيف ما قلنا بان لو جروب فيربال كنبداو من لو فيرب زائد الكلمات اللي كيجيو من مورا هذاك هو لو جروب فيربال. اذا فين هو الفعل هنايا هو habite à نادور هذا لو جروب فيربال. ندوزو الجمله الثانيه. elle tisse des tapis en couleur. اذا لو فيرب او الفعل هنايا شنو هو تيس. اذا تيس زائد الكلمات اللي من مورا هذاك هو لو جروب فيربال. تيس دي تابي اون كولور كتنسج زرابي بالالوان. quand elle finit le tissage donc finit هو le verbe. finit le tissage هذا c'est le groupe verbal. elle vend ses tapis au marché. le verbe هو vend ومعاه الكلمات اللي من موراه كيكونوا لي ان جروب فيربال. vend ses tapis au marché. اذا هكذا كنكون سالينا رقم 2. ندوزو لرقم 3. recopie le mot qui indique une action. le verbe اللي غادي نقولو هنايا الكلمه التي تدل على الفعل. dans chaque groupe verbal souligné. في هاد لي جروب فيربال في هاد لي جروب هادو اللي سطرت عليهم
غادي نشوف الكلمة التي تدل على الفعل. إذا كيف ما شفنا بأن أبيت هذا هو الفعل هنايا، إذا غادي نكتبو أبيت. في الجملة الثانية عندنا تيس، هذا هو لو فيرب تيس. وهنايا عندنا فيني، وهنا عندنا فون. La quatrième question. Dis la deuxième phrase en commençant par hier puis par demain. يعني غادي نقولوا هاد الجملة الثانية elle tisse des tapis en couleur، غادي نقولوها en commençant، نبداو par hier، يعني نبداو هنايا بإيير، عاوتاني نبداو بدوما غدا، إيير البارح ودوما غدا. إذا هنايا غادي نقولوا hier يعني البارح elle a tissé. إذا هنايا لو فيرب غادي نديروه في الباسي كومبوزي. hier elle a tissé des tapis en couleur. غادي نكتبو hier elle a tissé des tapis en couleur. إذن هذيك تيس ولات ليا ا تيسي في الباسي كومبوزي. دابا إلا درنا لو فيتور، إلا درنا دومان، demain elle tissera، elle يكون عندي لو فيتور، elle tissera des tapis en couleur. Que remarques-tu? Qu'est-ce qui a changé؟ شنو كتلاحظ؟ شنو اللي تغير؟ إذا هنا كنلاحظوا que la forme du verbe a changé، يعني الشكل ديال الفعل تغير. هنايا كانت عندي تيس ولات ليا تيسي، هنايا تيسغا. إذا كنلاحظوا بأن الشكل ديال الفعل تغير. دونك qu'est-ce qui a changé؟ c'est la forme du verbe، c'est la forme du verbe qui a changé. C'est la forme du verbe qui a changé. La question numéro 5. Relie chaque verbe à sa forme qui ne change pas, son infinitif. يعني هنايا عندي des verbes اللي هما مصرفين، وهنا عندي des verbes à l'infinitif ما مصرفينش. إذن عندي habite، tisse، finit، vend. هنايا finir، vendre، tisser، habiter. habite l'infinitif ديالها هو habiter. إذن غادي نربط habite مع habiter. عندي tisse son infinitif هو tisser. عندي fini finir. وعندي vend vendre. دابا ce que j'ai appris، ماذا تعلمت. إذا هنايا قبل من نصاوبوا هاد ce que j'ai appris، غادي نديرو واحد الملاحظات على les verbes du premier groupe et les verbes du deuxième groupe et les verbes du troisième groupe. إذا عندي هنايا
بروميير جروب يعني المجموعة الأولى فيها لي فيرب اون او ار، يعني لي فيرب اللي كيتسالاو ب او ار في لا تيرمينيزون ديالهم عندهم او ار. بحال تيسي عندها او ار على لا فان، مونجي عندها او ار على لا فان، بارلي عندها او ار على لا فان. دونك هذا سي لو بروميير جروب. اذا لي فيرب اللي كيتسالاو ب او ار على فان في الانفينيتيف بطبيعه الحال على الانفينيتيف اللي فيهم او ار على فان هادو سو سون دي فيرب دي بروميير جروب المجموعه الاولى. فين ما لقينا شي فيرب عنده او ار على فان هذا راه ديال بروميير جروب، الا واحد لو فيرب الي هذاك ماشي ديال البروميير جروب، هذاك كيكون ديال الترويزيام جروب، هذاك من بعد عاد غادي نطرقوا له. عندي دوزيام جروب فيرب اون اي ار. Les verbes اللي كيتسالاو ب er à la fin هادو ce sont des verbes du deuxième groupe من المجموعة الثانية. بحال finir عنده er à la fin، choisir حتى هو عنده er à la fin. دابا troisième groupe كاع لي فيرب اللي ما كنلقاوهمش في المجموعة الأولى وما كنلقاوهمش في المجموعة الثانية كنديروهم هنا في المجموعة الثالثة، هادو كيكونوا ديال المجموعة الثالثة. اكزومبل عطينا أمثلة بحال vouloir عنده OIR à la fin، بحال partir venir prendre. أكيد أنكم غادي تسألوا غادي تقولوا partir عنده IR à la fin، عنده IR هنا، و venir حتى هو عنده IR، خاصو يكون هنايا مع الدوزيام جروب. نعم هي ملاحظة في محلها. إذا هنايا الدوزيام جروب ماشي فقط غير IR، ولكن عنده حتى واحد الحاجة أخرى اللي كتميزو، هو أنه منين كندير نو او لا فو او لا il avec s ou bien elle avec s، اذا كتكون عندي مثلا الا درت نو، اذا غادي تكون عندي نو في البريزون بطبيعه الحال. الا صرفتو في البريزون كتكون عندي نو فينيسون. شوازيغ حتى هو الا صرفتو نو شوازيسون. اذا هذه الحاجه اللي كتميز الدوزيام جروب اي ار زائد ديك اي سون اي سي. نو شوازيسون. Nous finissons, vous finissez, ils finissent avec S. Nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent. هنايا بالنسبة لهاد بارتيغ هذا ما كنقولوش نو بارتيسون، كنقولو نو بارتون. إذا غادي نكتبوها كنقولو نو بارتون. بالنسبة لبارتيغ كنقولو نو بارتون. إذا ما عندوش هذيك إيسون اللي كاين عندي هنايا، ما كايناش هنا عندي هنايا نو بارتون. فونيغ كنقولو نو فونون، ما عندوش حتى هو ديك ايسون. اذا هذا باش كنعرف بان هذا راه ماشي في الدوزيام جروب، كنعرفو فاش كنصرفو مع نو اولا مع فو اولا مع il avec s ولا elle avec s. اذا هذا كتلخيص البرومي جروب دوزيام جروب اي تروازيام جروب. دابا نقدروا نصاوبوا القاعده غادي نكونوا فهمناها. سو كو جي ابري ماذا تعلمت. كومبليت لا ريغل اتمم القاعده افيك فيرب اون او ار لانفينيتيف. دابا عرفنا بان لانفينيتيف هو لو فيرب اللي ما مصرفش. تيرمينيزون لي تيرمينيزون هو داكشي اللي كاين في الاخر ديال لو فيرب، هما لي تيرمينيزون. اون كلاس لي فيرب اون 3 جروب، يعني نرتب الافعال في 3 مجموعات الى 3 مجموعات سويفون لور تيرمينيزون، حسب النهايات ديالها، حسب داكشي اللي عندها في الاخر. اون كلاس لي فيرب اون 3 جروب سويفون لور تيرمينيزون. لور تيرمينيزون فين كتكون؟ في لانفينيتيف. كنشوف لا تيرمينيزون ديال لانفينيتيف عاد باش كنقدر نرتب هذا الفعل هذا لانفينيتيف كيف ما شفنا لانفينيتيف. اذا وكنلقاو فاش كنرتبوا ديك الافعال كنلقاو 3 ديال لي جروب. بروميي جروب اذا كيف ما شفنا هادوك لي فيرب اون او ار، كيف ما شفنا لي فيرب اللي عندهم او ار على فان، لي فيرب اون او ار. كوم بارلي هو عنده او ار على فان. دوزيام جروب المجموعه الثانيه لي فيرب اون اي ار كوم فينير. اذا هذا عنده اي ار، وكيف ما قلنا نو فينيسون فو فينيسي il finissent فاش كنصرفوه.
troisième groupe المجموعة الثالثة des verbes avec d'autres terminaisons ما عندهم لا er لا ir عندهم des terminaisons وحدة أخرين avec des terminaisons avec d'autres terminaisons à l'infinitif l'infinitif war comme vouloir re comme répondre et ir comme partir. إذا هذا كيف ما شفنا واخا عنده ir ولكن راه في التروازيام جروب. علاش؟ لأن ما كنقولوش نو بارتيسون. دابا غادي ندوزو جو فيريفي ميزاكي أقوم تعلماتي أو مكتسباتي. لا كيستيون نيميرو 7 رولي شاك فيرب كونجوغي. غادي اربط كل فعل مصرف أسون انفينيتيف مع الانفينيتيف ديالو، يعني الفعل ما مصرفش بوي أسون جروب ثم مع المجموعة ديالو. إذا عندي جو ديرول لو تابي. جو ديرول لو تابي هذا اش من ديرول اش من فيرب؟ سي لو فيرب ديرولي. سي لو فيرب ديرولي غادي نربطوها مع ديرولي. هذا هو الانفينيتيف ديالو. ديرول هذا مصرف جو ديرول، هذا الانفينيتيف ديالو ديرولي. Tu viens au marché. Viens هذا هو le verbe conjugué مع venir c'est le verbe à l'infinitif. ما مصرفش venir كيف ما شفنا هذا c'est un verbe à l'infinitif. Nous choisissons un joli tapis. Nous choisissons هذا c'est le verbe conjugué غادي نربطوه مع choisir هو le verbe à l'infinitif. دابا هنايا كل الفيرب عاوتاني غادي نربطوه مع لو جروب ديالو شوازيغ. اذا عرفنا شفنا بان عنده اي ار على لا فان ومع نو شنو كنقولوا نو شوازيسون. دونك هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب. فونير واخا عنده اي ار ولكن ما كنقولوش نو فونيسون كنقولوا نو فونون. دونك هذا سي ان فيرب دو تروازيام جروب. dérouler طبيعة الحال عنده ار على فان. إذا هذا راه بروميي جروب المجموعة الأولى. إذا هكذا كنكونوا سالينا لا كونجيغاسيون ديالنا صفحة رقم 27. ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلوكم إن شاء الله الدروس المقبلة. شكرا على المتابعة.